ندوزو l'exercice d'application في الدرس ديالنا لي زاكسيون ميكانيك يعني التأثيرات الميكانيكية. قبل ما نشوفوا هاد l'exercice نتعرفوا على اهم الاشياء اللي شفنا في الدرس. يعني شفنا هاد لي زاكسيون ميكانيك كنهضروا عليها فاش كيكون عندي دو كور اكتور اي ريسيفور. لاكتور سي لو كور كي اكزارس لاكسيون، يعني هو الجسم اللي كيأثر اللي كيطبق هذا التأثير. لو ريسيفور سي لو كور كي ريسوا لاكسيون، يعني هو اللي كيستقبل اللي كنأثروا عليه اللي كيتطبق عليه هذا التأثير هذا لاكسيون. وهاد لاكسيون ميكانيك عندها دو زيفي، اما افي ستاتيك ولا افي ديناميك، يعني اما واحد المفعول اللي هو سكوني ولا واحد المفعول اللي هو تحريكي. فوقاش كنهضروا على افي ستاتيك لاكسيون ميتر ان كور او روبو، يعني فاش كتساهم هاد التأثير ان يجعل الجسم في واحد يعني في سكون في توازن، ولا ديفورمي ان كور، ولا انها تشوه واحد الجسم. بالنسبه ليفي ديناميك فيها اما ميتر ان كور او موفمون، يعني واحد الجسم كيكون في روبو رديناه او موفمون، اذا هذه كنسميوه افي ديناميك. ولا موديفيي لو موفمون دان كور، يعني لو كور يكون ديجا موفمون ولكن بدلنا ليه هذا الموفمون ديالو. فاش كنقولوا بدلنا الموفمون يعني انما بدلنا يعني السرعه ديالو ولا لا تراجيكتوار اكسترا، هادشي كامل كيدخل في ليفي ديناميك. بالنسبه لي تيب دي زاكسيون ميكانيك كاين اكسيون دو كونتاكت و اكسيون ا ديستانس. فوقاش كنهضروا على اكسيون دو كونتاكت فاش كيكون واحد لو كونتاكت اونتر لاكتور اي لو ريسيفور، يعني فاش كيكون واحد التماس ما بين المؤثر والمؤثر عليه. و لاكسيون ا ديستانس يعني كتكون لاكسيون كيكون التأثير ولكن ما كيكونش واحد التماس واحد لو كونتاكت اونتر لاكتور اي لو ريسيفور، بحال قلنا داك المغناطيس مع لي كور اون فير مع الاجسام الحديديه. هاد لاكسيون دو كونتاكت اما كتكون لوكاليزي ولا ريبارتي. لوكاليزي يعني هاد لو كونتاكت كيكون في واحد لا سورفاس، واحد المساحه اللي هي صغيره ممكن انني نعتبرها نقطه. هنا كنقول راه عندي كونتاكت لوكاليزي. ريبارتي فاش كتكون داك المساحه بيناتهم يعني ديال التماس بيناتهم كتكون كبيره، يعني ما يمكنناش اننا نعتبروها كنقطه. في هذه الحاله كنقولوا بان عندنا اكسيون دو كونتاكت ريبارتي. اما لاكسيون ا ديستانس راه كتكون ديما ريبارتي، يعني فاش كيكون ا ديستانس داك الامثله راه حنا شفناهم في لو كور راه ديما هاد لاكتور راه كيأثر على لو ريسيفور كامل، يعني ماشي غير في نقطه منه. ندوزو دابا l'exercice. On a les actions suivantes. A. Action de la pointe de punaise s'enfonçant dans un mur. Action de l'attraction de la terre sur la pomme tombant d'un arbre. يعني هنايا عندنا لاكسيون ديال داك الراس ديال البينيز على فاش كنبغيو ندخلوه في الحيط. هنايا لا تير على لا بوم، يعني فاش كطيح واحد التفاحه داك لاكسيون ديال الارض على الكره الارضيه على هاد لا بوم. اكسيون دو ليمون سور لا بي اون فار، يعني ليمون راه المغناطيس على هاد لا بي اللي مصنوعه من الحديد. اكسيون دو فون سور لي فوال دان باتو، يعني هاد تاثير ديال الريح على داك الشراع. اكسيون دو لا تابل سور ان ليفر. Compléter le tableau suivant. Compléter le tableau. عندنا اكسيون ميكانيك هما هادو A B C D E. خصنا نحددوا شكون هو لاكتور شكون هو لو ريسيفور، يعني شكون هو المؤثر في كل حاله وشكون هو المؤثر عليه. اذا بالنسبه لاكسيون A اكسيون دو لا بوينت دو بينيز، اذا لاكتور سي لا بوينت دو بينيز، يعني داك الراس ديال البينيز. و le receveur c'est le mur، يعني راه داك البينيس كيأثر على هاد لو مور. action de l'attraction de la terre sur la pomme، يعني l'acteur c'est la terre et le receveur c'est l'arbre c'est la pomme. action de l'aimant sur l'habit en fer، يعني هنايا التأثير ديال ليمون راه لاكتور هو ليمون و لو ريسيفور سي لابي اون فار. لاكسيون دو فون سور لي فوال دان باتو، يعني لاكتور سي لو فون و على من كيأثر على هاد لي فوال دان باتو. action de la table sur un livre، يعني l'acteur في هذه الحالة هي
لا تابل، على من على لو ليفر. اما كون قالوا لنا مثلا لاكسيون دان ليفر سور لا تابل، غادي يكون لاكتور هو لو ليفر و لو ريسيفور سي لا تابل، يعني على حسب الجمله كيفاش الصياغه ديالها. اذا هنايا اكسيون دو يعني كيبداو بلاكتور عاد لو ريسيفور، يعني المؤثر عاد المؤثر عليه. De classer ces actions mécaniques dans le tableau. شنو عندنا في التابلو؟ عندنا action mécanique de contact واش localisée ولا répartie ou action mécanique à distance. إذا نشوفوا l'action de la pointe de punaise s'enfonçant dans un mur، يعني بحال هكا عندنا لو مور وعندنا هاد لا punaise وهذه هي لا بوينت ديالها، يعني الراس ديالها. إذا هاد لاكسيون هادي راه اكسيون دو كونتاكت، لان راه كاين كونتاكت اونتر لو مور اي لا بوينت دو لا بينيز، يعني دو كونتاكت. ولكن واش لوكاليزي ولا ريبارتي؟ كنشوفوا بان هنايا هاد لا سيرفاس دو كونتاكت راها صغيره، ممكن اننا نعتبروها نقطه، يعني كنقولوا بان هنايا راه لوكاليزي. اذا هاد لاكسيون راه de contact localisé. Action de l'attraction de la terre sur la pomme. إذا l'attraction de la terre قلنا بأنها راه واحد l'action اللي هي à distance، يعني الكرة الأرضية كتأثر على جميع الأجسام à distance. إذا هنايا B. Action de l'aimant sur la bille en fer. إذا حتى l'aimant بحال لا terre راه واحد l'action اللي هي à distance وراها بطبيعة الحال répartie. إذا هنايا C. Des actions du vent sur les voiles d'un bateau. إذا لو فون راه كيقيس داك الشراع وبالتالي راه اكسيون دو كونتاكت، ولكن راه ريبارتي لان لو فون كيأثر على داك الشراع كامل، يعني ماشي غير على واحد البارتي منه. إذا هنايا دي اكسيون دو كونتاكت ريبارتي. او اكسيون دو لا تابل سور ان ليفر. إذا فاش كنحطوا واحد ان ليفر سور اون تابل راه كتكون هاد المساحه كامله هي ديال لو كونتاكت اونتر لو ليفر اي لا تابل، يعني راه دو كونتاكت لان راه كاين لو كونتاكت بيناتهم و ريبارتي. هنايا 3. Faire le bilan des actions exercées, des actions mécaniques exercées sur le livre. إذا عندي هاد لو ليفر sur la table. إذا بالنسبة فاش كنبغي نحدد لو bilan des actions كنحدد شكون هو لو سيستيم étudié. قلنا لو سيستيم étudié هو داك الجسم المدروس، هو اللي كنحددوه في الاول باش نعرفوا شكون هما التاثيرات، يعني لي زاكسيون اللي مطبقين عليه. اذا بالنسبه لهنايا قالوا لنا سور لو ليفر، يعني هاد لو سيستيم ايتودي هو لو ليفر. اذا كاين لاكسيون دو كونتاكت ريبارتي، يعني ديال التماس اللي هي موزعه، هي لاكسيون دو لا تابل سور لو ليفر. اذا لاكسيون دو لا تابل سور لو ليفر راه قلنا بانها كونتاكت لان كاين كونتاكت بيناتهم، وريبارتي لانها راه موزعه على واحد لا سيرفاس اللي هي كبيره. وكاين لاكسيون ا ديستانس هي اللي كتطبقها لا تير سور لو ليفر، يعني لاكسيون دو لا تير سور لو ليفر لان الارض راه كتطبق واحد لاكسيون ا ديستانس على جميع الاجسام اللي عندها واحد الكتله. اذا دابا نشوفوا هذا الشيء في دروس مقبله. اما كون عطاونا هنايا يعني بدلوا لنا السؤال وقالوا لنا فيغ لو بيلون دي اكسيون اكزرسي سور لا تابل. اذا هنايا غادي يكون لو سيستيم ايتودي هي لا تابل، وبالتالي غادي نشوفوا شكون اللي كيأثر على لا تابل. اذا في هذه الحاله غادي يكون لاكسيون دو ليفر سور لا تابل وعاد لاكسيون دو لا تير. اذا هذا هو علاش كنحددوا في الاول لو سيستيم ايتودي، لان في بعض دي زيكزارسيس كيكون عندي بليزيور كور، يعني من الاول كنحدد شكون اللي غادي ندرس.